وقائع هذا المؤتمر الصحفي بعد نهاية هذه النشرة بحول الله. أبدى الوفد المفاوض باسم بعض أحزاب المعارضة صباح اليوم خلال مؤتمر صحفي عقده بمقر حزب اتحاد قوى التقدم في نواكشوط أبدى تحفظه على بعض النقاط المثارة في اللقاء السياسي الذي جمعه مع الأغلبية. وأكد رئيس الوفد المفاوض السيد محمد المولود أن أحزاب المعارضة طالبت خلال هذا الحوار بتعليق ما وصفه بالأجندة الانتخابية الهادفة إلى تنظيم الانتخابات التشريعية والبلدية في 23 من نوفمبر المقبل. وأضاف أن الطرفين اتفقا على تعليق النقاش إلى حين التوصل بردود للقضايا الخلافية، مبرزا أن المعارضة ستأخذ هذا المساء موقفها النهائي من الانتخابات المقررة. كما تحدث بعض رؤساء أحزاب المعارضة خلال هذا المؤتمر الصحفي عن رؤيتهم للمشهد السياسي في البلاد. وقد أكد رئيس الوفد المفاوض لأحزاب المعارضة السيد محمد والمولود أن أجواء النقاشات مع أحزاب الأغلبية كانت إيجابية وبناءة رغم الخلافات. خلقت نقاشات صريحة وأحيانا تقبل الشكل حاد شوي، غير بعد تم كامل لا في حدود الجو كامل في النقاشات، تم لا في حدود الاحترام المتبادل واللجوء للحجة والحجة المضادة، وكان الجو إذا الجو كان جو إيجابي عموما لكل النقاشات اللي خلقت. في الجلسة الأخيرة اللي هي يامس كانوا يارتهم يجيبون جواب عن سؤال طرحناه عليهم، وهو كالتالي: احنا هاي الجلسات كاملة جلسات أولية في الحوار، نستعرض فيها ذي ندور وننتظر منهم هم ردود، وبعد ذلك لا نعالج النقاط نقطة نقطة، ذيك اللي متوافقين عليها نشوفوا باسم الحيلة لا نجسدوها، وذيك اللي متخالفين فيها نشوفوا باسم الحيلة لا نقد نقاربوا وجهات النظر ونتوصل إلى حل وسط فيها. إذا ما زلنا في المرحلة الأولى من الحوار، لكن أجندة 23 نوفمبر اللي لا يتم حسم أمرها اليوم تتناقض مع مواصلة الحوار. إذا كان للحوار أن تكون له فائدة ويكون له تأثير على العملية الانتخابية، وطلبناهم يقولون شنو حلهم ذا التناقض. كانوا خاطرين مواصلة الحوار، والله خاطرين تطبيق أجندة 23 نوفمبر، لأن عاد التناقض واضح ولا يقدر الرجاج يتجاهل. جاونا وقالوا لنا أعلنهم لا يقبلون بعض المسائل، مراجعة بعض القوانين وتفعيلها اللي هي قانون تمويل الحملات وقانون الرشوة، وكذلك تدقيق اللائحة الانتخابية، وكذلك مراجعة قانون اللجنة الوطنية المستقلة، وعلنا نلتزم أن لا نشاركوا في انتخابات لا تنظم بتأجيل أسبوعين 7 دجنبر نقبله، وتوه هذا هو اللي جرنا. قلنا لهم من هذا بصيفتو ذي ما هو مقبول. أعلن الحوار بين المنسقية والسلطة حدث كبير، حدث كبير جاء بعد أزمة أزمة مجابهة استمرت 3 سنوات، ولا بد من إعطاله الوقت الكافي ليفضي إلى نتائج إيجابية. كما عقد رئيس وأعضاء وفد أحزاب الأغلبية الذي شارك في جلسات التشاور السياسي مع بعض أحزاب المعارضة مساء اليوم مؤتمرا صحفيا بقصر المؤتمرات لإنارة الرأي العام الوطني حول المواضيع التي تم نقاشها خلال هذه الجلسات التي استمرت على مدى
3 أيام. وقد قدم رئيس الوفد السيد محمد يحيى والحرمة تفاصيل النقاشات التي دارت مع ممثلي عدد من أحزاب المعارضة والتي طالت مختلف المواضيع المتعلقة بالعملية السياسية والانتخابية في البلاد. وأكد رئيس وفد أحزاب الأغلبية أن هذه الكتلة تعتمد وما تزال مبدأ التشاور مع كافة الأطياف السياسية من أجل ضمان مشاركة جميع الموريتانيين في الحياة السياسية وفتح المجال واسعا أمام كل الآراء والتصورات التي تخدم المصلحة العليا للبلاد. وقد أكد السيد محمد يحيى والحرمة أن أحزاب الأغلبية تقدمت بمقترحات تخدم الوفاق الوطني وتؤكد الإرادة في مشاركة الجميع. التشاور كان نابع من إرادة صادقة وحقيقية أثبتتها التجربة القريبة لأن ننفتحوا على الأقطاب السياسية الأخرى ونتحاوروا معها حول أولا تهدئة الجو السياسي والحد من التجاذب والاستقطاب بغية الاحتكام إلى قواعد أن اللعبة السياسية تحسم عبر الانتخابات الشفافة والنزيهة، وهذا كان هو ديدنا في هذا المضمار. أجرينا حوار وتشاور مع ذا اللي عقب عادي قالوا المعاهدة من أجل التناوب السلمي على السلطة. وإذا انفتحنا على الإخوة الآخرين في هذه التشكيلة الأخرى، وبعد تحضير أجرينا حوار لمدة 3 أيام كان قد تناول 4 محاور باقتراح حصري من المنسقية، حتى أنهم في الحوار ما كان موافقهم أي تعديل لا للمحاور ولا لترتيبها، لأنه يخضع إلى منطق معين. وكانت المحاور هي كالآتي: أولا تحضير الإجراء للانتخابات، ثم بعد ذلك مؤسسات الإشراف، المؤسسات التي بوظيفتها لها دور في الإشراف على الانتخابات. المحور الثالث حياد الدولة وسلطانها ونفوذها على الانتخابات. والمحور الرابع والأخير هو الإشراف السياسي بما يعني الحكومة التي سوف تشرف أو قد تشرف على الانتخابات. إجمالا هذه هي النقاط التي تقدموا بها، وهذه بصفة مقتضبة هي كانت ردودنا. هذا النقاش كان لازم، ونحن تحت إكراهات وضغوط زمنية واضحة. نحن تفصلنا أيام قليلة عن إيداع اللوائح للانتخابات، ولو كانت هذه الشروط مسبقة لدخولهم في العملية الانتخابية لكانوا طرحوها قبل، وكان الرد واضحا ولا داعي إلى الدخول في الحوار، بل هي يجب أن تكون مقترحات تناقش يقبل منها ويرفض ويحين وكذا وكذا. فالمقاربة كانت بالمرة غير واردة. وفي النهاية لأننا ننطلق من مبدأ براغماتي الهدف منه هو إرضاء ما أمكن من المطالب المعقولة والتي نراها كذلك، وتعاطي بسلاسة مع أطروحات الإخوة في الجانب الآخر. لهذا الغرض واقتناعا منا بضرورة أن تتقدم العملية تقدمنا بمقترحات ترد إجمالا على ما تبين لنا أنه يحتاج الرد، وبصفة في مقاربة الهدف منها هو الوفاق.